طاحوا مثل طيحة صخرة من شلال، ووقفنا جروح فوق الروس شلناهم، باعوهم ربحهم بيعة المحتاج، بس اطينا حقهم من شريناهم، وبردنا سيوفنا من صحة واحنا بضيج، وعد عيناكم من بعيد صحناهم، حرثت صوبهم نار وقزاز وشوك، وركضنا بلايا حذو خيول جيناهم، وعبرنا القنطرة وشمرة رمح على القوم، وعاينا ورانا وما لقيناهم، وبريناهم وقلنا السبب بالريح، كانوا ضوى شموح وصعب ممشاهم، المهم هدينا بس كان الدرب غربيل، هنا ما كلبوا وطاحوا على كفاهم، ونمنا بقافلتهم نومة السرحان، ولا خلينا عابر قرب غطاهم، نقرب الجمر يمهم حتى يتدفون، ونسوي رواحنا غافين وياهم، ايدينا بزادنا ومن نخلص من الزاد نقرا الفاتحة بثواب موتاهم، وبس صار الصبح صاحوا وخرجنا الباق، والتفتوا علينا وماكو اي زحمة، اجوا لمتاعنا قالوا خرجنا هنا ونفضنا متاعنا، بس طاحت النعمة، اثار قلوبهم طلعت قلوب الهيل، شلبنا بخضار وجوههم غشمه، ولا يستاهلون قلوبنا الجمار، مرات البعد من نارهم رحمه، مجنونين قالوا قلنا مجنونين، الوادم تاخذ من حلوقنا الحكمة، ولا بعقولنا نعيش بسلف رعيان، من نسرح بكلمه ونرجع بكلمه، فردنا ارواحنا طير بغصن متعوب على اثنين.